የዱዓችንን ውጤት ሳናይ አንሞትም ኢንሻአላህ ያሳያል አላሁ ረቡል ዒዘቲ ሊማ لأن الله لا يخلف الميعاد وهو القائل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني الله أكون يا رب يتنيوم باريا أني سلني ما ننتي تيك عندنا أني كربنين لم يتيك أنت ياك ملاش أسهتا واللو سالستا فما أمرنا بالدعاء إلا ليجيبنا سبحانه وتعالى وليستجيب لنا رب العزة والجلال دعاء درقو زنبلو على لنم دعاء تشننا الله ملاش ليستو انجيم فقال ربكم ادعوني أستجب لكم وعد لا يخلف لمنو يسطاچو الله وعد لا يخلف وخاصة في الليل نو يالكو يالو تون كليلا غزي يبلط في الليل الصائم حين يفطر الصائم حتى يفطر للصائم دعوة لا ترد ጾመኛ የሆነ ሰው ዱዓው ውድቅ አይሆንም ሙባረክ እየተንቀሳቀሰ ሰዓት እያለቀ ነው 5 ደቂቃ ብቻ ይሰጠኝና ለቋጭ اخوان وخاصة في الليل ليلن እንዳትረሱልኝ ሐጃ ያለበት ሰው የጨነቀው ሰው ሌሊት ላይ ነው ሐጃ የሚወጣው ሌሊት ላይ ነው ሐጃ የሚወጣው ሌላ ጊዜ አይወጣም ይያልኩ አይደለም የበለጠ ደግሞ